من فين تبغى ابدا يا ولدي؟ بالحقيقه يعني في بعض الاشياء يمكن نسيناها. طبعا قرية سقارة من القرى القديمة وحقيقة مهضوم حقها، لا مؤاخذة يعني. القرية هذا كانت على من 3 أدوار حجر. وين عز اللي يبني الشيء هذا؟ الحوزة هذا اسمها حوزة ايش؟ الجحور. هذا حوزة كاملة هذا، وموردين على ايش؟ على حوزة المفير. لهم بلاد لهم حوزة ذي معروفة، حوزة وحيلة يدخل فيها ذي شو اسمه ذي رفاقتنا السعد هذول معين، ولكن الحوزة معروفة. هذا فلج الهيجان، موردين على فلج الهيجان، موردين على سهلاء. هذا بالنسبة للبشاري اللحمة حقتنا على الهيجاء، وموردين على سهلاء، موردين على الكدة، وموردين على فطيحات، وموردين على ربوع، وموردين على يابس. القرية هذا كانت يعني من أغنى القرى في بلاد بني بحير. طبعا الصباح ما كان أحد ينام، بعد صلاة الفجر خلاص كل إنسان له اختصاص. راعى الغنم يتبع غنمه، وراعى الحراثة ياخذ مسحاته وياخذ فاسه وعلى بلاده. كانوا الناس يستعينون عند حصاد البلاد، الرجال ينصدونها عانة، يسمونها عانة. العانة ذي اليوم الفلاني لفلان بن فلان، اليوم الفلاني لشمرق، اليوم بن فلان ذي، اليوم الفلاني لبن محايل، اليوم الفلاني لبن موسى، اليوم الفلاني لبن معيض، اليوم الفلاني للدوشة، اليوم يعني يسموا باسمها ذول. إذا اليوم ينصدون لي، وبكرة ينصدون لفلان، وبعد بكرة لفلان، وبعد بكرة بالتناوب. الحريم برضو يخرجون الصراب، عرفت هذا الحين؟ يخرجون بلاد فلان بن فلان وبلاد فلان برضو بش اسمه ذي بالترتيب. بعد الظهر يشتغلون المغرب يروحوا. الشيء الثاني ما كان ينصدون بلاده الا بشرط انه يهب لهم معشى، يهب لهم زير، وكانوا يلعبون طبعا. حب والله كان الحب يجلس من ايش؟ يعني من الثمره للثمره، وكان يطلع فيه ودود وتطرح رائحته. كانوا يسمونه مثلا البيت الفلاني هذا بيت ايش؟ هذا بيت المقرة. المقرة اللي يقرون فيه يعني اللي يحطون فيه الحب، يحطون فيه التمر، ويحط زي عبارة عن مستودع يعني. مهمة الحرمة صعبة جدا جدا لأبعد الحدود. وحالة المرأة زمان تنشكى على الله، تسرع، تحطب، تحوق مرحى غنم، تجيب ماية، تاخذ حب تطحنه على برحة وتشب على ثورتها حداد مشاء اللي كانت وارو، وتعشي حشمها. الحرمة هذا كان لما يجي لها عرس أو كذا، طبعا العرس كان في فترة ما بين الخريف والصيف. العرس هذا يجون بحب، ويجون بصليط، ويجون بسمن وذبائح. الحريم ال3 الأيام هذا يأكلون عند ايش؟ أبو البنت وأمها. هذا الحريم بصفة عامة. وبعدين مش من الحريم القرية، من القرى كلها تأتي. خلاص فلان بن فلان عنده عرس، الناس كلها تحضر بدون أي شيء. يفطرون الحريم، بعد ما يفطرون يدق الزير ويلعبوا. من هذا كله ظهيرة ما في هناك وقت شمس أو كذا، لا. تهب بنتك نهاري وبزيادة تحند له جمال، يجي لك بجمال، تطلب جمال أنت 5 6
تحملها حب وقعايد. الرجال يتكفلون بالقرية كاملة، يتقسمونهم بالتساوي. أنت تأخذ 10 وذاك يأخذ 10 وذي يأخذ 10 وذي يأخذ 10. يقيم المعراض ينزلون اللي هو عند السدر هذا، السدر الأسود هذا، السدر الأسود هذا له تاريخ يعني. فذي يتوزعوا الناس ذولا، كل بيت يأخذ له عدد معين. يرشق لنا يرشقون صحاف عيش بصليطه، تغدوا وتقهووا، ولما صلوا العصر راح دقوا بزيت، راح ياخذوا عرضه في بجله، وذا يبغى يلعب هدبه، وذا يبغى يسوون قحم يقفزون، وذا في يعني ما يروح أحد اللي هو نهاري، ومن نهار الثالث يحملون العربية هذه ويروحونها لزوجها. الأعياد كانت في القرية يعني نموذج، كانوا يرتاحون الناس بالأعياد. عيد رمضان اللي هو شو اسمه ذا، وعيد الأضحى كان برضو الطهار يجي على الأعياد. هذا الختان هذا كان يجون له من كل محل، وكان الناس يأخذون بنادقين، وكان اللي بيتطهر ذا يمر على أخواله، ما يثق في نفسه إنه رجل، يعني يعتبر إنه أنت في منتهى الرجولة، يسري بالليل ولا يخاف في أي مكان يروح، أي عمل يقوم به، لأنه الطهار هذا مشكلة دي. الطهار هذا لو يهتز منك عضو واحد ممكن يقتلونك أهلك في الحال، من سوى أنه لا أحد يزوجك ولا أحد يعتز فيك ولا أحد يسألك ولا أحد شيء. كان لكل قرى، مش قرية واحدة، لكل قرى معين. طبعا الحين كان عندنا القرية حقتنا هذا، والقرية هذا البانة، وقرية الذنبة، والناس اللي تجي من برا كان محل الطهار حقنا عند جيري هذا. يلبس له لبس نظيف، ثوب وغترة وجنبية ومصنف، ويروح يخطر السوق. بعدين تخطر الأسواق كلها، تخطر فيها يعرفون هذا يسمونه ذي فلان معريض، هذا معريض يعني بالطهر. أنت تقرر الطهر من كيف اختار، يعني يمكن ربعك يوقفون تقول ما فيه، لازم الطهر خلاص. كم شخص؟ يا 20 نفر، 30 نفر، 15 نفر، 10 أنفار، ويتغدون في السوق. يتغدون فين؟ تحت غار هناك يسمونه ذي حق المطاهير هذا، يجون لهم ذبائح هناك محنوذة جاهزة ويتغدون فيها. السوق كله تعترف فيه، يتعرفون على الناس، يشوفونك الناس. طبعا الأسواق كانت تكتظ بالناس، مش زي اليوم لما تطلع على السوق تسمع صوت الناس تقول نحل. تحزم بجنبية معاك، وتحزم بالجنبية هذا على طول في الأسواق. وهذا طبعا أنت تروح لأخوالك تقول أنا نطلب إذن منكم الطهر، يجون يحزمونك، تأخذ ثيابك الجديد هذا تروح عند أخوالك يحزمونك فيها ويضربون على راسك بالبندق وخلاص. منها عاد تخطر الأسواق. الطهار هذا توقف أمام الناس، الحلقة زي ملعب الكورة، من برا إلى برا، ما حد في الحلقة نهائي. الحريم يحضرون والرجال يحضرون والبيال يحضر، كلهن يحضرون يتفرجون فيك أنت اللي بالطهر. وتجي ترص من نص الحليقة، هذه يسمونها حليقة، سمعتوا ولا لا؟ يعني يمكن ترص حوالي 40 متر ولا ذيها برجولك كلتين. في ناس كانوا يقيدونهم بحديد. سمعونا هذول متى انك الله خلاك ان قيدك وردك على مطهر مقيد، يعتبرونه شرف لو ذهبوا. سمي نفسك أنا فلان بن فلان كذا كذا، وخالي فلان، أخوالي الفلان، ما حجية لو دكوها ولا عين لو بكوها، قضامت البارود بعناينه، شرفت البارود بخثريده. يعني في أشياء نسيت هذه. فمنها شو اسمه ذي تعزى، أنت تقول بنيت حصن ما بناه الباني، لا يطلع جني ولا شيطاني إلا محمد طاهر الأقدامي. ترص حتى تصل عند المطهر، عند الختان هذا، تقول اقطع يا قطاع في السلب ولا في الذراع، تراني جبل ما ينزع ولا يتحرك منك أي شيء.
طبعا عاد يعطيك العود ولا أعطاك العود طبعا تلزمه كذا زي كذا وترص فوق. مدانا صران دخن وسكر ومدريش حتى لزعت الغصبة تشله. ما ترمش نهائي، لو رمشته ولا احترق منك عضو ممكن تقتل في نفس اللحظة، وما قتلته فلا عاد يصير لك خانة نهائي، ولا يصير لك قيمة ولا يصير لك أبدا، تصير دائما مكسوح أنت، ويمكن تهاجر من البلد. هذا سوق الربوع من أعظم الأسواق، مش على أساس إنه لبني بحير وأنا أفتخر إني من بني بحير، لكن والله السوق هذا كان يحضرونه حتى من الحجاز ومن القنبلة، والسوق هذا ما كان توجد وتوفر الحبوب إلا في هذا السوق. في هذا السوق كان فيه أمر من الشيخ وعيان القبيلة ممنوع أحد يبيع حبوب إلا بعد صلاة الظهر. السبب على أساس الناس تبيع جلايبها، اللي معه حلال يبيعوه. كان في تنظيم. نعم، اللي معه حلال يبيعوه، واللي معه حلال يبيعوه، واللي معه المهم اللي شو اسمه لي، على أساس إيش؟ ممكن في ناس يشتري الحب هذا ويتحكم في إيش؟ يتحكم في السعر. نبى التساوي، وكان يجلس السوق من قبل صلاة الفجر إلى بعد صلاة الفجر. السوق هذا لو عواذر ولو قوانين ما حد يخطي فيه، ما حد يلعب، ما حد يتشرى، ما حد يسرق. كان كبير، وكانوا يخطرون الناس من الصبح إلى العصر، وكان كله جمال وحمير اللي تخطر، بدل ما في سيارات، ما في إلا جمال وحمير. بالنسبة للجمال يخطرون على بعلف، والحمير يركبون فوقها. البيوت هذا كان على دورين وعلى ثلاثة، وباقي موجودة وممكن انك تصورها. ما في واحد يعني بعيد عن الثاني. مرة كان أعلى بيت بيتكم، وأسفل بيت جدي أبو أمي تحت، اللي هو بيت عالي الحين. الناس كلهم يسكنون في بيت واحد، العائلة، أنت وأخوك وأبوك وجدك وعمك يسكنون سواء ويأكلون سواء، هم وعوائلهم وحريمهم، ولا كان أحد ينظر بعين بائخة، نظرة بائخة، أو يغدر أو يخون أبدا. أبجار بجارو كنا نخش على جيراننا ويخشون علىنا سوالف وضحك منتصف الليل، ما جاء نتفكر حنان لوقت النوم. الإنسان يمرض ما حد يتخلى عنه. الإنسان يعني مثل كان عنده جمال تكسرت أو بقر، برضو أنا أعطيك بقري وتحرث بلادك، أعطيك جملي وتشد بلادك. كان في تعاون. كان لما يجي الضيف كلن يفزع، كلن يجي، وكان يتداولون الضيف هذا، الضيف اللي بيجي مثل عندك أنت يا محمد، الدور الثاني عند ولدي مثل محمد، والشيء الثاني يعني كلن كان يفزع من عنده. إذا ما عندي شيء تفزع لي أنت، كان عندك سمن، كان عندك عسل، كان ما عندي حب تعطيني حب. طبعا القرية هذا كان فيها من بني عيسى، وكان فيها من غامد، وكان فيها من بني سهيل، وكان فيها من حرب، ومقابرها موجودة. لما جيئهم القرية هذا كانت خيرة. يستقرون معنا يعني. الحين نعرف في ناس لنا في بني عيسى، في غامد، كانوا يجون هنا ويعرفون الناس الكبار اللي من سني وفوق يعرفونهم. شاعر نظل له واحد طلقها يعني، يوم طلقها اللي يتلحوا يعني بعينها كذا، وهو كذلك ما كان يعني وده منه حصل هذا، يقول عيني تقطع فيك يا ذاك يا ذاك،
وانت عينك تقطع في عنان مريع. انزق الى مديت بالعين ويلك، انزق يعني يصير نشيط، انزق الى مديت بالعين ويلك، وان يندم الى قصيتني في قفايا. برضو السدر هذا كان دائما الصحاف موجوده، كل ياكلوا به، كان الناس عارفين. ففيها واحد عيسي برضو حط قصيده فيقول والله يا سدر الاسود ما كماك السدر، اقول لك هذا كل يوم وتحتك عندما، يعني كل يوم وتحتك غدا واحتفالات واحتفالات وكذا. الحريم والرجال كانوا يلعبون سوا، ولكن كانوا يلعبون بشرف، ما احد يمد ايده على شيء ولا ينظر شيء، كل شو اسمه ذي. فيقول يا ذي او ان قلبي منك يا ملعب البانه، الى راحوا وما جاء طاح القصر طاح.